أسعد الله مساءكم جميعا، وأهلا وسهلا بكم بعد غياب. أهلا وسهلا بكم بعد قضاء شهر رمضان وعيد الفطر، أعاده الله علينا جميعا باليمن والبركات وبالنصر إن شاء الله. أهلا بكم في أمسية جديدة نغوص فيها مع الشعر، مع الإبداع، نغوص فيها مع فلسطين. فلسطين البلد الذي في القلب دائما. طبعا أرحب بجميع الحاضرين، بداية نرحب بالشاعر، شاعر ضيف أمسية اليوم الأستاذ خالد شوملي، وبجميع الحاضرين، بالأستاذ طارق الطاهر، بالأستاذة ميرفت، بالدكتورة دورين سعد، الأستاذة هناء عبيد، بالأستاذ حسن علي، الأستاذ حسن البطران، الأستاذة فاطمة محسن، وأيضا الأستاذ عبيد عبد الرحمن يوسف. أهلا وسهلا بكم جميعا. بداية وكالمعتاد الكلمة لك أستاذة فايزة، تفضلي. يسعد مساء الجميع، يسعد مساكم جميعا. طبعا إنها الكلمة عنوان الأرض، وصوت القضية، وروح الإنسان، أم الحضارات، وصوت الإنسانية، وسيدة البلاد. حين تخرج الكلمة فلا تعود الأشياء إلى أشياء، ولا الأرض هي الأرض. وشاعرنا هذا المساء هو صانع الكلمة المميزة، الكلمة المختلفة، بكل ما تحتويه هذه الكلمة من معاني وجمال وقوة، قوة في المحتوى، وقوة في المضمون، وقوة في الطرح، وقوة في القضية، وقوة في الحب. فمرحبا بك شاعرنا الجميل، المختلف المميز، الفلسطيني العربي في الصميم، خالد شوملي، في صالون ملتقى الحرف العربي. ومرحبا بجميع الضيوف الكرام، طبعا كل باسمه ومسماه، في صالون ملتقى الحرف العربي. وسعدت جميعا مساء. معك المايك دكتورة. شكرا، شكرا لك أستاذة فايزة، وتحياتي لك. نبدأ أمسيتنا هذه الليلة مكررين الترحاب بالجميع، ونقول شاعر بحجم سماء ممطرة، قصائده عزف عزف ناي في الفجر، رقصة ريح عند قدوم المطر. في شعره رائحة الحب والإنسان والقضية. كيف لا وهو فلسطيني يعيش ويتنفس القضية، وهي قضية كل العرب. قلبه وروح كل عربي حر في شعره، عبق المعاني التي تأخذك إلى الأقاصي البعيدة، فلا تعود أنت مسحورا بقوة وجمال الحرف. طبعا ضيفنا اليوم هو الشاعر الفلسطيني خالد شوملي، الذي يحل هذا المساء ضيفا على صالون ملتقى الحرف العربي. فمرحبا بك شاعرنا المبدع المميز خالد شوملي في صالون ملتقى الحرف العربي. فلسطين هي الجرح النازف الذي ألم بأبناء هذا الوطن. فلسطين هي القضية المركزية لقضايانا القومية العربية. وإذا برز في نتاج الأدباء ما يحيل إلى النهج القومي، فإن الحديث عن فلسطين هو جزء من هذا النهج. إن هذا الوطن المذبوح علم من حوله معنى النضال، وأصبح الحلم بواقع جديد أمرا مطلوبا ولن يتحقق إلا بالنضال. وقد عرف الأدب العربي أقلاما كبيرة ظلت فلسطين نصب أعينهم، ولن ننسى لن ننسى الكثير منهم، وظلت كلماتهم شعرا ونثرا شواهد تتكرر على ألسنة العامة، وذلك لأنها تعبر عن تجربة صادقة وعن مشاعر حقيقية. ولن يصعب علينا أن نختار منها النماذج العديدة، ولم يقتصر الأمر على تلك الأقلام، فإن الحبر لم ولن يجف. وهي غزة الآن تجدد هذا السيلان، فنعود نشم معها عبق النصر، فقاسم الحرية يجمعنا، وشيمة الكرامة تظلل سماءنا، وسيل النضال ديدننا.
أهلا وسهلا بك أستاذ خالد. وقبل أن نبدأ أقدم التعريف بشاعرنا. هو الشاعر خالد يعقوب شوملي ولد في مدينة بيت ساحور قرب القدس، وقد درس هناك الدراسة الإعدادية والثانوية في مدرسة بيت لحم، أنهى الثانوية العامة في العام 1977، وحصل على ذلك لتفوقه على منحة الدراسة الجامعية في ألمانيا. المؤهل العلمي له مهندس مدني، وطبعا هو الآن يقيم في ألمانيا ويعمل مهندسا مدنيا في تخطيط وحساب واختبار الجسور. أسس الشاعر يعني خالد الشوملي فرقة الرواد الفنية في العام 1987 في فلسطين، وترأسها حتى العام 1990. له مجموعة قصائد لحنت في أثناء الانتفاضة الفلسطينية الأولى، وظهرت في شريطين مسجلين. من أهم الأغاني التي انتشرت كثيرا آنذاك نشيد الانتفاضة ووحي القصبة. ترأس الشاعر خالد شوملي لجان تحكيم مسابقات شعرية متعددة، تم تكريمه في العديد من المهرجانات الشعرية، فاز بالعديد من الجوائز، يذكر منها جائزة التكريم للأعمال الكاملة في مسابقة نعمان الدولية. للشاعر موقع خاص على الشبكة العنكبوتية يعرض فيه بعض قصائده. سأضع هذه الموقع بعد قليل على المحادثة لمن يرغب في متابعة هذا الموقع. أيضا يعني السيرة غنية، له العديد من المقابلات، وهو مترجم من اللغة العربية للألمانية ومن الألمانية للعربية. يشارك في قراءات شعرية تناولت شعره ونتاجه الأدبي الكثير من الدراسات التحليلية، منها للناقد المغربي دكتور مصطفى الشاوي بعنوان جمالية المتخيل في شعر خالد شوملي. وأيضا يعني تم إنجاز عدة دراسات جامعية حول شعره. من آماله ديوان لمن تزرع الورود، ديوان معلقة في دخان، ديوان سكر الكلمات، ضيق منفاك، أيضا أنا لا أريد، وهذا أيضا قصائد، أرجوحة فرح، شعر للأطفال، وغيرها وغيرها من الأعمال. نحن سنبحر اليوم مع شاعرنا. بداية نترك لك الكلام قبل أن نبدأ بالحوار، إذا أحببت بكلمة للحاضرين. تفضل أستاذ خالد. مساء الخير والإبداع. شكرا جزيلا لك دكتور درية فرحات على هذا التقديم الجميل، وشكرا أستاذة فايزة سعيد أيضا للمقدمة الجميلة قبل قليل. في الحقيقة أنا سعيد جدا أن أكون ضيفا هنا، فأن نحيي أمسية أدبية وشعرية إبداعية جميلة تكون إغناء لكم جميعا، ولي أيضا بحضوركم وأسئلتكم ونقاشكم وإثرائكم. في الحقيقة أوفت دكتور درية فرحات في تقديمها وذكرت الكثير. أود أن أضيف شيئا قليلا، أنني أكتب أيضا بالألمانية، ولي 6 كتب منشورة ومطبوعة باللغة الألمانية في ألمانيا. هذه إضافة بسيطة. وأحب أن أبدأ باستهلال، وهي مطلع قصيدة بعنوان تحليق. طيري إلى الأعلى ولا تتوقفي حتى ضياء الشمس تحتك يختفي. كوني سماء لم يصلها كوكب، ودعي القصيدة بالقصيدة تحتفي. وتجددي وتمردي وتعددي، إن المجيد بمجده لا يكتفي. شكرا شكرا. الأستاذة فايزة سعيد أنها لاحظت اختلافا في الشعر، وأود أن أقول أن بعض الاختلاف ائتلاف أيضا. فهذا التنوع هو مطلوب
في الشعر. نحن لا نريد نسخا مكررة عن بعض، نريد أن يكون الشاعر متجددا ومختلفا ومميزا عن غيره، ليس لأنه أفضل من غيره، وإنما يجب أن تكون له شخصيته المستقلة المميزة، أن تقرأي شعره وتعرفين أن هذا الشاعر هو الشاعر الفلاني. طبعا هناك شعراء مميزون وكبار يعتبرون كبارا، ولكن نحن لا نريد أن نقلد أحدا. نعم، يعني شكرا لك لأنك بدأت معنا في هذه الأمسية بهذا الشعر الجميل، ونحن أكيد يعني طماعين كثير، يعني فأكيد رح نسمع كثير من شعرك بعد قليل، لأن هي كما ذكرت وعندما كنا تحت الهواء أن الشاعر يعرف بشعره. لكن مع ذلك نحن نريد أن نطرح عليك بعض الأسئلة إذا أمكن. نحن عرفنا بك أستاذ خالد، ولكن أنا أسألك الآن، من هو الشاعر خالد شوملي شوملي في سطور؟ وأرجو أن أكون قد قلت الاسم بشكل صحيح. شاعر من فلسطين، امتدت تجربته من نهر الأردن حيث تعمد السيد المسيح إلى نهر الراين في ألمانيا. أنا عشت 18 عاما في فلسطين، عشت في مدينة ودرست في مدينة بيت لحم حيث ولد السيد المسيح، وبعدها انتقلت إلى ألمانيا، وبالتالي تجربتي الشعرية مختلفة عن غيري، لأني ما عشته يختلف عن ما عاشه الآخرون. فكل إنسان مسيرته الإبداعية تأتي مما يعيش، وهي انعكاس لما يراه، لما يعيشه، لما للأصدقاء الذين يتعرف عليهم، لتجربات الشخصية، للنجاحات، للإحباطات، للانتكاسات التي يعيشها الإنسان. فأنا أشبه نفسي كثيرا بالنهر الذي حياته متعرجة نسبيا، لها تحاول أن تتخطى كل سد، يحاول هذا النهر أن يتخطى كل سد يمنعه من التقدم، وبالتالي هي سيرة كاملة من البداية حتى النهاية، حتى وصول البحر في النهاية. الشعر، أنا بدأت كتابة الشعر وأنا فتى صغير. كنت أنشر في المدرسة في البداية وفي المجلات النوادي في مدينة بيت سحور وفي مدينة بيت لحم، ثم في ألمانيا كتبت ونشرت بأسماء مستعارة، وفي مجلات منها مثلا مجلة فلسطين كنت أنشر بأسماء مستعارة أو بدون اسم يعني. وفي كثير من الأحيان كانت تلقى قصائدي وأنا أسمعها، ولكن لا أحد يعرف أني أنا كاتب هذه القصيدة. فهذه هي تجربتي باختصار. نعم. بما أن أفضل. نعم، يمكن أنا لا أكيد رح أخليك تكمل. أنا كنت هلأ عفيتني من سؤال إنني كنت أريد أن أسألك عن بدايتك أو كيف بدأت حكايتك مع الشعر، فتفضل يعني تابع لنا بهذا الأمر، وأكيد هذه سنسمع قصيدة البداية منك. كانت في المدرسة. أنا يعني أود أن أذكر أنني ولدت لحسن حظي في عائلة تحب الأدب، يعني أبي كان أديبا وصحفيا وروائيا، وبالتالي ولدينا مكتبة كبيرة، فأتيحت لي الفرصة أن أقرأ مبكرا، يعني من الأدب العربي إلى الأدب العالمي. فهذه كان أمرا جيدا بالنسبة لتطوري وبالنسبة للغتي. فبدأت أتقن العروض يعني مبكرا، وبدأت أكتب قصيدة التفعيلة وثم والقصيدة العمودية، ثم جئت إلى ألمانيا، لكن حافظت من خلال قراءاتي على اللغة العربية. وهذه هي مشكلة يعاني منها من يعيش في الغربة،
بمعنى أنك أنت لا تتكلمين العربية في البلد الذي تعيشين فيه. عملي كله باللغة الألمانية، حديثي باللغة الألمانية، وبالتالي القراءة خاصة في البداية، يعني في السبعينات، أواخر السبعينات وبداية الثمانينات، لم تكن هناك وسيلة أخرى من أجل الاطلاع أو ممارسة اللغة العربية. الآن لدينا وسائل التواصل الاجتماعي، لدينا مجالات جديدة وكبيرة للاستمرار باللغة العربية. فأنا بالنسبة لي أتيحت لي لحسن حظي أيضا أن أتعرف على الأدب الألماني، ونتعرف على كتاب ألمان، وأثر إلى حد ما أيضا على تجربتي الشعرية. في النهاية يعني نعم. الإنسان يتأثر بالجميع، يتأثر بجميع الشعراء، ويتأثر بكل من يقرأ لهم ويتعرف عليهم، لكن في النهاية المهم جدا أن يكون للإنسان مسار مختلف عن غيره، لا يكون تكرارا لغيره. وهذا النهر الذي شبهت نفسي في البداية به، هذا ما أحاول أن أكون. طيب نحن هلا حابين اكيد، يعني هذه امر جميل، يعني اصلا كمان يمكن هذه هلا حتقودنا الى بعض الاسئله معك، لانه الانفتاح على ثقافات وحضارات اخرى هذا امر مهم يزيد من ثقافه الشاعر ومن ابداعه. قبل ما يعني اسمح لي اني ارجع اكرر الترحاب بكل من حضر معنا ودخل في هذه الامسيه الان من جديد، فاهلا وسهلا بكم جميعا. نحن حابين اكيد نرجع نسمع هلا من حضرتك قصيده شعريه، تفضل. أحب أن أقرأ قصيدة طفلة في المنفى لأنها مناسبة جدا للوضع الذي نعيشه حاليا. على خدها دمعة صامدة، فلا هي تهوي ولا صاعدة، وأحلامها جبل يتهاوى، ونظرتها في المدى شاردة، وفي وجهها حيرة واكتئاب، وغارقة في الأسى خالدة. وأسأل نفسي ترى ما جرى لبنت بعمر الندى واعدة، فلا هي تبكي ولا هي تحكي، ودمعتها طرة جامدة. قبيل انفجار دموع السماء أراها كما الجثة الخامدة. على كتف الليل يمتد حزن يغطي ضفيرتها الجاعدة، تدور كواكب حزن بها، فلا هي ترسو ولا عائدة. رمتها الظروف لمنفى بعيد على موجة الدول الحاقدة، وفي مقلتيها أسى الكون يبدو، من الخوف راجفة باردة، يحاصرها البرد والجوع طوق، ومن حولها قوة جاحدة. أقول لها ستعودين يوما، وأقسم إن السماء شاهدة. ترد علي بصوت شجي إذا الأهل ماتوا فما الفائدة. فأخجل منها وأخجل مني، وأبكي على الأمة الماجدة، وأبكي على الأمة الماجدة. نعم. نعم. هذا هو الألم الذي نعيشه ويستمر معنا دائما. بما أننا يعني بدأنا بالحكاية، حكايتك مع الشعر، حكايتك مع الشعر، فلذلك نحن نطلب منك أن تحكي لنا عن أول ديوان صدر لك، ويعني ما هو شعورك وأنت ترى اسمك وشعرك في كتاب. ديواني الأول هو لمن تزرع الورد. يحتوي الكتاب على 40 قصيدة. نشره بيت الشعر الفلسطيني في رام الله آنذاك في 2008. ومن يعرف تاريخ ميلادي يعرف أني نشرته يعني متأخرا جدا، ربما يعني
كما قلت كنت أكتب الشعر مبكرا، لكن بالنسبة لغربتي لم تكن إمكانية الاتصال مع دور النشر يعني جيدة، ولم أكن متأكدا أن شعري يستحق النشر فتأخرت. وبعد هذا الكتاب يعني نشرت كتب بعد 4 سنوات، يعني بدأت أنشر في كتب أخرى. هل صوتي مسموع؟ أنا لا أعلم. نعم تفضل. جيد. فهذا ديوان الشعر يحتوي على قصائد، منها قصيرة ومنها طويلة، وهي متنوعة. أنا معظم دواويني لا تحتوي على يعني شكلا واحدا من الشعر، يعني وموضوعا واحدا. فكل دواويني يعني أكتب عن الوطن، أكتب للوطن، أكتب عن الغربة، أكتب عن كفاح الشعب بشكل عام، وأكتب أيضا عن الطبيعة، لأن الطبيعة هي ما يؤثر علي جدا ويعطيني القوة للاستمرار في الكتابة وحتى الاستمرار في الحياة. وأكتب أيضا قصائد وجدانية أيضا. فكل كتبي تحتوي على هذه على مجموعة مختلفة من المواضيع والشكل. عادة في الديوان الأول لمن تزرع الورد قام الشاعر المعروف أحمد دحبور بعمل نقدي لهذا الكتاب، ولكتاب آخر ثاني معلقة في دخان الكلام. يعني لاقى نجاحا نسبيا، لكن المشكلة ليس في الكاتب فقط وإنما في القارئ. يعني نحن شعب للأسف لا يقرأ، يعني القليل منا هم الذين يقرؤون ويمارسون القراءة بصورة جدية. بدأ الإنسان يميل إلى الأمور البسيطة السريعة، إلى الصور، إلى الجمل البراقة القصيرة جدا، لأن الوقت للإنسان غير موجود. يعتقد الإنسان أن ليس لديه وقت للقراءة أو الاستماع إلى قصيدة طويلة أو لقراءة كتاب. هذه مشكلة من مشكلات العصر. صحيح استاذ خالد، يمكن هلا انت عم بتشير الى قضيه كثير مهمه يعني قابله للنقاش، انه الذوق العربي، ذوق القراء اصبح يتجه الى القراءه السريعه، اذا بدنا نقول الى الومضه، الى القصه وجيز القصه القصيره جدا. يمكن كمان بوجود وسائل التواصل الاجتماعي، بوجود هذا العالم الجديد اللي بيحتاج الى السرعه، ورتم حياتنا اصبح سريعا جدا. لكن انا متاكده انه يعني الكلمه القويه، الكلمه الرنانه ستبقى. يمكن هذا اللي بخلينا نقول كمان انت بحضرتك بشعرك يعني فلسطين حاضرة في كل حرف في قصائدك، يعني حتى لو كانت قصيدة رومانسية. ما تعليقك على ذلك؟ وأكيد بانتظار أن نسمع قصيدة في هذا الأمر. الملاحظة صحيحة تماما. نحن كفلسطينيين نعم لدينا جحر يعني إذا عميق ختيارة مثل جدا. حكايتي ما بتطلع. عفوا استاذ هيثم، بس يعني عم يجاوب استاذ خالد هلا، بس حضرتك بنسمع حضرتك. أحب أن أقرأ لكم بما أن قطعنا قصيدة يطير السحاب إلى القدس، وثم أعود إلى ما طرحت دكتورة درية. يطير السحاب إلى القدس. معا نصعد السلم الدائري إلى شرفة الحلم كي نستقل السحاب ونبدأ رحلتنا الممتعة. يطير السحاب يطل على كوخنا المستحم بريح العبير ورائحة الذكريات. هنا الابتسامة فوق السرير حريرية ومطرزة بشفاه الحياة، وأسرارنا متطايرة في الآثير
نقلبها صفحة صفحة ثم نكمل رحلتنا بعيون الندى المدمعة. يميل السحاب إلى الشام حيث يقال بأن الحقيقة أحلى من الأمنيات، وحيث الكلام خفيف كريش النعام أرق وأشهى من الحلويات، وبيت القصيد أدق من العنكبوتة في الاتزان. عليل النسيم يشق الصخور ويهزمها، وصدى الناي يرقص من حولنا ويدق الصدور. شذا الياسمين يحك أنوف الزهور ويفتح نافذة للخيال. نزور نزار الأبي البهية يقبلنا واحدا واحدا ويصب لنا سكر الشعر في الشاي. يحلو المساء ويعلو السحاب ويكمل رحلته المبدعة. يطير السحاب إلى عالم الشرق كي يطفئ الشوق والاغتراب. يعانق حيفا، يضمد جرح الجليل، يدغدغ دالية في الخليل. يمر على بيت لحم، على أهلها الطيبين يضيئون في ساحة المهد أشجار حب. يطير السحاب إلى القدس حيث تصيح المساجد، حيث الكنائس تبكي. يطير السحاب ويمسح عن كتب الأنبياء الغبار، وتسحبه الريح نحو الجنوب. يلوح للصابرين بغزة تحت الحصار وبين الدمار، ونسمع صوت الصغار وهم ينشدون: أعدوا له ما استطعتم، أعدوا إذا جاءكم غاصب مستبد. وتصفعنا يد آهات طفل تفتش تحت الحجارة عن أمه المرضعة. يطير السحاب ويكمل رحلته المروعة. يحن السحاب إلى مصر، يعبر صحراء سيناء. نرى في يد الشهداء قناديل تلمع تبدو على شكل قلب، وسهم يشير إلى القدس. يذرف يرجع فينا السحاب ونكمل رحلتنا الموجعة. يحلق فينا السحاب كما نشتهي ونريد، ويأخذنا للحبيب القريب البعيد. تهب الرياح كما لا نحب وتحملنا من مطب لآخر. برق ورعد وقصف جديد شديد. يطير السحاب ويصحو الشهيد ويكمل رحلته المفزعة. جميل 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 استاذ خالد، جميل. استاذ هيثم، بس بعتذر حضرتك كنت عم تطلب طلب. السلام عليكم. وعليكم السلام. بس أنا بحب أمسي عليكم وأمسي على صديقي العزيز القديم في الفيس أستاذ خالد. ايه لكن تفضل. لكن يعني خلينا نشوفه إذا عجوز مثل حكايتي يعني بخبي صورته. لا، ما هو موجود الفيديو، ما طالع عندي فيديو. مو طالع. لا مش كان عندك انت المشكله استاذ هيثم، لانه هو طالع فيديو استاذ هلا خالد. أنت طالعة والكل طالع بس غريب والله. لا لا طالع، وهذا انا حطيت انا صوره على المجموعه، صوره اللقاء بدات احط لا الصور على بعرفه صديقي من زمان هو على الفيس. لا لا لا، بس هو غريب. طالع فيديو موجود. هي استاذ خالد موجود فيديو، بس جرب نعمل له بان يمكن يرجع يبين قدامك. بين يمكن قدامك هلا؟ والله ما بعرف. مو مبين غير انت يا وردتنا. لا لا، هو موجود مع الحلقه ببين. انت يمكن بدك تغير اذا على التليفون او على هذا، بدك تغير بس اللقاء من عندك. شكرا لك استاذ هيثم، واكيد هو موجود معنا هلا. لا، ومنور الشاشه كمان، وبعده بشعره وفتي وبشكله وبكل اذا بدك بعده اكيد الشباب شباب الروح كمان. شكرا لك استاذ خالد، يعني بهذه القصيده الجميله. يعني يمكن انطلاقا من اللي انت كنت عم تطرحه قبل قليل، انه ما عاد حدا عم يقرا. احيانا ما بعرف، هذا سؤال يمكن جدليه او قضيه مهمه،
ما بعرف، في شيء يعني غريب انه سمعنا ببعض اسماء الشعراء، يعني محمود درويش، سميح القاسم، يمكن توفيق زياد، بهل اللي كانوا بمرحله نالوا شهره كبيره اكيد، يعني لما في شعرهم من جمال ومن قوه ومتانه. لكن لماذا لم نعد نسمع بهذا الشعر؟ يعني حضرتك لماذا لم يكن لك هذا الحضور؟ هل تعتقد انه وجودك يمكن بالغربه، الناس مش عم تقرأ؟ ما بعرف، هذه القضية نحب أن نسمع منك رأيك في هذا المجال. في البداية أؤكد أن كل شاعر يختلف عن الآخر، ويعني الأسماء التي ذكرتها بالفعل هم شعراء مميزون جدا، ليس فقط في الساحة الفلسطينية، وإنما في الوطن العربي بشكل عام، حتى على الصعيد الكوني. يعني نذكر محمود درويش أنه بالفعل مميز جدا كشاعر إنساني، نال شهرة كبيرة جدا. طبعا ظروفي في الغربة شكلت سدا ما بين تواصلي مع مثلا دور النشر أو مع الصحافة أو مع كثير من المؤسسات الفلسطينية أو العربية. القصائد التي كنت أنشرها بصورة أسماء مستعارة أو بدون اسم في تلك الفترة. يعني نحن نعرف أن الإنسان الفلسطيني كان ملاحقا في كل مكان، فهذا ساعد يعني إلى حد ما أن قصائدي لم تصل إلى الكثيرين من الناس. بالنسبة للشاعر محمود درويش وسميح القاسم وتوفيق زياد، عندما بدأوا في كتابة الشعر كان انطلاق الثورة الفلسطينية عام 1965 ومنظمة التحرير في 64. يعني لا أريد أن أسمي الثورة الفلسطينية مؤسسة، لكن منظمة التحرير كمؤسسة تبنت هؤلاء الشعراء 100%، يعني 100% أصبحوا كأنهم جزء من هذه المسيرة النضالية، وبالتالي تم الاحتفاء بهم والاحتفال بهم ومعهم بالشعر وبالوطن، وهذا ساعد إلى حد ما دون الاقتصاص من ميزتهم كشعراء كبار، لكن هذا ساعد إلى حد كبير في أنه يحصلون على شهرة. كل الصحافة العربية تبنت هؤلاء الشعراء ونشرت لهم وتحدثوا عنه، وخاصة عندما محمود درويش أو سميح القاسم اعتقل أو توفيق زياد تعرض لمضايقات عديدة وإلى آخره. كل هذا يساعد أن تنشر هذه الأسماء في الجرائد. هذا ساعد إلى حد كبير أن يصل اسمهم إلى المتلقي العربي. طبعا هناك هذه عوامل موضوعية، لكن لا ننسى العامل الذاتي، وهو بالفعل كان قوي جدا عند محمود درويش والشعراء الآخرين الذين ذكرت. يعني لا يكفي العامل الموضوعي أنك تدعم إنسان، لا تستطيع أن تعمل شاعرا من لا شاعر. إذا هو شاعر ولاقى دعم يزداد إبداعه، لكن إذا الإنسان ليس شاعرا لو ضخ المال، يعني في دول تضخ المال كأنها تضخ المال في بئر مخزوق كما يقال، فلا يفيد. فهنا يعني محمود درويش هذه الصدفة التاريخية، الفرصة والصدفة التاريخية التي تناسبت، العامل الذاتي عندهم عالي جدا والعامل الموضوعي قوي جدا. انطلاق ثورة كبيرة جدا، مؤسسة لاقت دعما كبيرا في البداية من الدول العربية، وبالتالي توفر أيضا المال، توفرت الصحافة، تم نشر الكتب. يعني نتذكر بيروت ودور النشر في بيروت نشرت للكتاب الفلسطينيين يعني مئات الآلاف من الكتب. يعني هذا طبعا ساعد، لا شك. أنا يعني أذكر هذه القصة القصيرة، وهي لا أريد أن أكون نكتة.
وإنما هو حدث بسيط. كثير من الذين سمعوا بمحمود درويش لم يقرأ منهم أحدا لمحمود درويش. يعني أنا تحدثت مع أشخاص كثيرين وتستنتجين الشهرة كبيرة جدا، لكن لم يقرأوا له شيء. يعني ربما سمعوا سجل أنا عربي مرة، هذا إذا سمع، لكن شهرة محمود درويش سميح القاسم تعدت شهرة طبيعية من خلال الكتابة. وأنا يعني لو كنت مغنيا لحصلت على شهرة كبيرة، للأسف. لكن الحمد لله لست مغنيا وأكتفي بالشعر. ونحن للأسف نكتب ليس لأنك ليس مغنيا، للأسف لهذا نكتب الصورة يعني. نكتب الشاعر يكتب لنفسه في البداية، والقارئ المتنبه، والقارئ الذي لديه إحساس ولديه عمق، ونحن نكتب صحيح. يعني يعني لدي الآن 13 كتابا. سوف أنشر أكثر طبعا، لأنه آخر كتاب نشرته قبل 5 سنوات، والقصائد التي كتبتها منذ 5 سنين يعني سوف أقوم بنشر بعضها، يعني عدة دواوين يمكن. طيب أنا هون يمكن أستاذ خالد، يعني أكيد اللي عم تقوله معك حق فيه، لأنه يمكن أحيانا هلا اكيد الشعراء اللي انا سميتهم يستحقون هذه الشهره ويستحقون هذا الامر بابداعا وبنتاجا وبكل هذا الامر، لكن كمان مثل قلت انه احيانا في ظروف اخرى تساعد، يعني البروباغندا اذا بدك، هذه الهاله الاعلاميه اللي ممكن ان تحيط بهم. انا يمكن هون برجع بقول انه من خلال قراءتنا لسيرتك الذاتيه حضرتك يعني لا عملت مثل فرقه للغناء، وهذا يدعم، يعني هذا يدعم وجود. يمكن كمان خلينا نقول محمود درويش بكثير من قصائده او سميح القاسم وتوفيق زياد عندما غنت من قبل الشاعر مرسيل خليفه او محمد قعبور وغيرهم ايضا من الشعراء يعني من اصحاب الغناء الوطني، فهذا نال شهره اكثر. كمان هذه بالفرقه التي حضرتك كمان، يعني من المهم يمكن انه تسليط الضوء عليها واعادتها، لأنه هذا يساعد ويسهم في نوع من الشهرة أو نوع من إيصال الكلمة. إذا بدنا نقول مش نقول الشهرة بمعنى أن احنا دعاة شهرة، لا، لإيصال الكلمة التي تقولها في شعرك. نعم. نعم. يعني القصائد أو فرقة الرواد يعني تم تأسيسها مع بداية انتفاضة الأطفال أو انتفاضة الحجارة في فلسطين عام 1987. فكانت الجو العام مناسب جدا لكتابة القصائد على شكل أغاني. تم التقاطها بسرعة سريعة جدا، يعني وتم تلحينها وغنائها، تم غنائها في مسرح الحكواتي في القدس. كان عندما نعمل أمسية فنية كان يحضر 300-400 يعني شخص، هذا لا تجده حاليا. تعمل أمسية شعرية يحضرها 5 أشخاص حتى. يعني نذكر، لا أريد أن أذكر بالاسم، لكن أحد الأسماء التي أنت ذكرتها هو شاعر معروف كبير جدا يدعى إلى جامعة من جامعات فلسطين، يحضر عدد قليل جدا. فشيء مؤسف وحزين جدا. صحيح. يعني أنا أقارن بين الماضي والحاضر. أنا يعني ربما يجوز القول أن الإيقاع عندي عالي جدا، بمعنى أنني بعض قصائدي تميل إلى الغناء فيها. هذا ساعد أيضا أن بعض قصائدي غنيت باللغة، يعني هنا في ألمانيا تم تلحينها حتى وتم غنائها. يعني أنا محظوظ أن بعض الفرق أو المغنيين قاموا بغناء بعض قصائدي، سواء
باللغة العربية أو هنا بالألمانية أو في بعض الألمان أو غنوا باللغة العربية. يعني طبعا موجودة الترجمة، يعرفون ماذا تعني القصيدة، ولكن تم غنائها باللغة العربية، يعني حتى من مغنية ألمانية معروفة جدا. القصيدة التي قرأتها في البداية، طفلة في المنفى، لحنها عازف عراقي يعزف على آلة الجوزة. لا أعرف إذا الجمهور يعرف ما هي آلة الجوزة. هي أصلها من العراق أو إيران، بس يعني وهي آلة قديمة عمرها أكثر من 5000 سنة. عدد الذين يعزفون هذه الآلة قليل جدا. وهو محترف، وهو مقيم في ألمانيا، وهو صديق لي، وقام بتلحين العديد من قصائدي، من هذه القصيدة، وموجودة على يعني يستطيع الإنسان أن يستمع لها في اليوتيوب أو في أماكن أخرى، يعني وقصائد أخرى. كنا بنحب هيك، يا ريت قدرنا نأمن كيف نسمع قصيدة مغناة. مش عارف إذا أنت كمان قصدك الآلة البزق، مش عارف إذا هي لا ليس البزق، آلة اسمها الجوزة، هي تشبه الكمان أو الكمانجة التي توضع على الركبة. هذه ليست الكمان التي يعزف بها الإنسان، وإنما توضع على الركبة. إذا سمحت لي أود أن أقرأ قصيدة أخرى. تفضل. لكي أكيد. ننوع قليلا. بس أستاذ خالد، أستاذ ميرفت عم تسأل عن الفنان العراقي، اسمه ما بعرف إذا ممكن تخبرنا عن اسمه. باسم هوار. باسم هوار عازف معروف جدا. هو مقيم يعني في المنطقة التي أعيش فيها، يعني في المدينة كولونيا كولن يعني. وكثير من المرات من الأحيان نعمل أمسيات فنية وشعرية، سواء باللغة العربية أو باللغة الألمانية. وهو لديه فرقة ولديه مغنيين يتحدثون يغنون باللغة العربية، ولديه مغنون يغنون باللغة الألمانية. تفضل، احنا اكيد هلا حابين نسمع ظهرت اسطوانة قبل سنة أو سنة ونص، اسطوانة تم تسجيلها ل7 أغاني فيها مغنى ملحنة من الأستاذ باسم هوار، من هذا الفنان، وتم غنائها باللغة العربية، وهي تحتوي على أغاني يعني تحتوي على موسيقى عربية وموسيقى كلاسيكية أوروبية يعني. صحيح. تفضل، احنا حنسمع الشعر، وانا طلعت هلا هيدا، ححاول انه نعرض الصوره للحاضرين على هذا. تفضل، احنا بننتظر نسمع قصيده من خلف. سأقرأ قصيدة بما أنني أعيش في الغربة، بعنوان أكيد. يا بدر ودعني ودع أحلامي. يا بدر ودعني ودع أحلامي، وخذ النجوم هدية وسلامي. هي نور أحداقي وزهر حدائقي، ما كنت لولاها أطيق منامي. قد قدت الأشواق ثوب قصيدتي، والحرف فيها حيك من آلامي. حبل الحنين أشده فيشدني وطني المشتت في جحيم خيامي. لو سرت غربا سوف تشرق شمسه، ولو استدرت رأيته قدامي. جبل من الذكرى على كتف الندى، لم يرفع النسيان حبء غلامي. إني رسمت من الدموع شواطئي، والبحر هاج بدفتر الرسام. الحب يجري في فرات قصائدي، ما جفت الأشواق في الأقلام. إن كان حبك يا بلادي تهمة، فالله زاد علي في آثامي. أشهرت حبك وانطلقت عواصفا، فالغمد قلبي والغرام حسامي. إني رأيتك والظلام مخيم، في كل سجن زاد فيك هيامي. إني نسجت من الوفاء خرائطي، بشعاع حرفك قد مسكت زمامي.
والقلب يسبقني ويهتف عاليا: حرية الإنسان جل مرامي. يتوهج القلب المتيم بالهوى، تتموج الذكرى مع الأنسام. في جرة الهيمان ترقص جمرة، لا يرتوي الصب الغريق الظامي. هي شعلة الشوق التي لم تنطفئ، ما ودعته العين هب أمامي. في الروح أوطاني وأيام الصبا، فلها ترفرف أجمل الأعلام. هل ذاب في المنفى فؤاد عاشق، أم قوست نار الزمان سهامي؟ يا غربة الصحراء، أين زنابقي؟ هل كانت الآبار من أوهامي؟ أين البنفسج والقرنفل والشذا؟ هل ماتت الأزهار في الأكمام؟ والياسمينة هل ترهل ظلها؟ كيف اختفت في برهة أعوام؟ كم عذبتني غربتي بجفائها، عضت بأنياب الذئام عظامي. إني شربت من المنافي مرها، يا بدر صب الفجر في أجوامي. لم أفتقد ريش النعام، وإنما ضوء الحياة بثغرها البسام. أنت المشتت أم أنا، أم نحن يجمعنا الشقاء بظله المترامي؟ يا بدر إني قد كتبت وصيتي، لم يبق من عمري سوى أيامي. شكرا لكل قصيدة أهديتني، لولاك ما احتملت رؤايا ظلامي. حلق لك الآفاق ملء بهائها، والكون يعزف أبدع الأنغام. يتلألأ الإيقاع فوق سمائها، خيل القصيد مسرج بكلامي. يا بدر حلق في فضاء بلادنا، في قامة الأجرام خير مقام. علق على غصن الوفاء قلادة، من قيمة الأوطان كان مقامي. إن الحياة تسير وفق مزاجها، لا يوقف الأنهار صخر لئام. النار في فمهم، النار في فمهم، وحلمك صادق، لا تكترث يا نهر للنمام. يا ناظم الكلمات خفف وقعها، فحروفها أمضى من الصمصام. إن كنت تبحث عن نياشين العلا، فالعلم والأخلاق خير وسام. إن الحياة مواقف وبطولة، ما قيس عمر المرء بالأرقام. لا يحرز الأمجاد إلا فارس، لبى النداء بعزمه المقدام. فاصدح بشعرك، أنت حر في المدى. يا صاحبي لا تخش طيف نظامي، حرر مجازك من قيود غيومه. أكرم على الشعراء بالإلهام، واحرق وثاقك يا صديقي وانطلق. لا ترتد الأقمار أي حزام، واحمل حنين النهر نحو مصبه، وانثر رحيقي في بلاد الشام. وإذا دعتك الريح نحو مروجنا، جد بالمحبة سيد الإكرام. سلم على حقل الرعاة وأهله، واكسر رغيف الخبز مع أعمامي. هل ذقت فقوس البلاد وتينها، ورأيت نور الشمس في الشمام؟ عرج على بيت العتيق وبئره، فهناك بالشعر ابتدأت غرامي. ما زال جرح الأرض ينزف من دمي، فاضغط عليه بقوة الإبهام. إني أرى ضوءا يشق سبيله، أملا سينبت من ركام حطام. امسح دموع القدس في عليائها بشذا الندى، بلسم ثراها الدامي. وأضئ بسحرك فوق هام بلادنا، قبل أيا بدر الجبين السامي، قبل أيا بدر الجبين السامي. الله الله الله، جميل جميل جدا أستاذ خالد، رائع جدا. ونحن يعني فرحين بهذا اللقاء الجميل، مستمتعين فيه،
رح نوجه تحية، هذا حبيتك أعمل كمان شير العازف بالآلة التي يعزف عليها. ويا صحيح. ريت، يا ريت يعني كنا يعني قادرين انه يكون معنا، كنا سمعنا كمان بعزفه وانت هو تقول الشعر. للأسف مسافر حاليا، نعم، ليس مسافر، نعم، لكن نعم. مرة قادمة مرة. ان شاء الله، اكيد اكيد، بلكي هيك بأوصية اخرى. رح يعني انا اطرح سؤالي الاخير لندخل الى المداخلات. لو طلب منك ان تكتب قصة حياتك، في ماذا سوف تكتب واي عنوان سوف تختار؟ سؤال صعب جدا. آم، ربما يعني ربما أكتب عن نهر مرة، يعني بلحظات فرح، بلحظات حزن، بصعوبات مختلفة، صعودا وهبوطا وانتكاسات وانتصارات بين قوسين. آه، فأكتب عن هذه المسيرة المتعرجة، المسيرة المتواضعة التي يعني تمشي على الأرض، تسير على الأرض، تلثم التراب ولا تخجل. وهي مسيرة صعبة جدا، لكن رغم صعوبتها هناك لحظات جميلة وتساعد أن يستمر الإنسان. أعتقد نعم. أن أكثر وصف يناسب لحياتي بالفعل هو النهر، ولذلك موضوع النهر بارز جدا في قصائدي. عشرات القصائد التي تتناول هذا الموضوع، ولي ديوان بعنوان نهر وضفاف يحتوي على 60 قصيدة، وهذا العنوان نفسه يوحي بالكثير. الضفاف طبعا هم الأصدقاء، هم كل من تعرفت عليهم، هي الطبيعة التي تحتضنني، وهي الغابات التي أتجول فيها، هي الورود التي تهديني رحيقها. هذه هي هذا ما أحب الكتابة عنه، ولكن أنا لست كاتبا قصصيا أو روائيا. كل ما أريد أن أكتبه وأكتبه طبعا بصورة شعرية. يعني في الحقيقة اختيار رائع جدا وموفق في عملية اختيار النهر، أصلا يعني بما يمكن أن نرى في النهر من يعني قدرة على الوصول، قدرة على أن يظل من منطقة إلى أخرى، وهو حي دائم. يعني جميل بتقول هند بخشوين انها ايه ايها النهر الخالد. فجميل، جميل هذا الامر وهذا الاختيار. اكيد هناك ايضا البعض يحيي هذا الشعر العميق لديك. نحن اكيد حندخل هلا، وممكن نرجع نسمع اكيد من حضرتك شعر. حندخل الى المداخلات. نحن كان في معنا استاذ خالد، ما بعرف، انا مش عم بلحظ اسمها، بس ما بعرف اذا داخل باسم اخر. الاستاذه زهور هي موجوده معنا هلا؟ لا أدري، لا أعرف، لكن إذا طيب نحن ما بعرف استاذ زهور معنا، انا في بس اسم غريب عم بسمعه، باندي، ما بعرف اذا هي بهذا الاسم لا، دخلت إذا الدكتورة زهور تدخل باسمها يعني لا. باسمها. اه ما لاحظت طبعا انها بعدها. هي كاتبة وناقدة معروفة، يعني لا تدخل اه إلا طيب، بس ما باسمها بعرف، انا الشخصي. بخشى انه نتيجه فرق لا لا التوقيت ما تكونش مش عارفه فرق التوقيت. عموما لا اذا انت لا أدري. تواصل معها اذا امكن. نحن بنسمع بعض المداخلات الاخرى ايضا من الاخرين، بانتظار ايضا اذا دخلت استاذه زهور. في استاذ محمد ياسين رافع اليد، وكان طلب مني انه حابب يقول كمان قصيده عن فلسطين. فتفضل اذا عندك مداخله وحابب تقول قصيده، تفضل استاذ محمد. استاذ محمد عم تسمعني؟ ايوه.
ايه تفضل. أيوة، أسعد الله مساءك يا دكتورة درية. مساء النور، اهلا فيك. مساءك سعيد، شكرا. وتحياتي وتقديري للأستاذة الشاعرة فايزة سعيد، اهلا فيك. والتحايا والاحترام لشاعرنا الأستاذ خالد شومل. وهي ما شاء الله من خلال ما استمعنا إليه أشعاره ثرية بالألفاظ الجزلة، وصور بديعة، وعبارات ذات ثقل بلاغي ما شاء الله في هذا العصر الحديث الذي يميل فيه أغلب الشعراء إلى الشعر الحر أو شعر التفعيلة البساطة، ولكن لا، هو يختار ألفاظ جميلة وقوية ومعبرة. أيضا أغلب القصائد فيها هذا الجرس الموسيقي الجميل من خلال الجناس الذي يأتي عفو الخاطر. كمان لكل قصيدة وزن مختلف عن القصيدة الأخرى وقافية مختلفة، وهذا التنوع يحسب له. وهذه الموهبة الفذة المختفية منذ سنوات ولم تظهر على السطح لا للقراء ولا لغير القراء. وأمثال الشاعر خالد كثيرون، يمكن بعض الظروف لا تساعدهم في النشر أو الإعلام. وأنا لي تجربة مع طبعا القضية الفلسطينية عاشت معنا منذ الطفولة، شعرا ونثرا وخطبا وتجمعات. وأنا أذكر وأنا في المرحلة الابتدائية كانت هناك يقام حفل سنوي باسم عيد العلم، وكانت فقرة ثابتة في كل الحفلات والاحتفالات والتجمعات، فقرة عن فلسطين يؤديها الطلاب. وأنا أحفظ هذه القصيدة منذ أكثر من 40 سنة إلى الآن، وأذكرها لكم. كنت ألقيتها في أحد الاحتفالات، وكانت هذه الاحتفالات تكون دائما على مستوى المحافظة، ويحضرها المحافظ والمسؤولون وعلية القوم. أذكر لكم هذه القصيدة الآن، كانت تقول: ندر علي وعلى الملايين يوم تحريرك يا فلسطين، لفرش أرضك ورد وحنة طول السكة على الصفين يوم تحريرك يا فلسطين. ندر علي بإذن الله لما ينول الشعب مناه، لارقص بلدي واغني معاه يوم تحريرك يا فلسطين. ندر علي لإيد الزينة بعد النصر في كل مدينة، يوم ما نحطم جيش أعادينا وندخل أرضك منتصرين يوم تحريرك يا فلسطين. هذه القصيدة أذكرها من وأنا في الصف السادس الابتدائي، ألقيتها في أحد الاحتفالات. وبعد مرور هذه السنوات سعدت بما شاهدته في يوم 7 أكتوبر 2023. ما بعرف الصوت عم بيقطع عندي ولا عندكم، عند الجميع؟ عند الجميع. أستاذ محمد يمكن الصوت عم بيقطع عندك. عنده أستاذ دكتورة ايه طيب دكتورة. ماشي، لا أن افتكرت بس الجزء من عندي الأخير عندي. من القصيدة اقترب وندعو الله. نادر علي لإيد الزينة بعد عادينا وندخل أرضك منتصرين، أن يحدث هذا وأن يوفق شعبه وأن يكون الله معهم، والله دائما إن شاء الله معهم. نعم نعم، شكرا شكرا لك جزيلا. أستاذ محمد. وأكيد يعني مثل ما بتقول أستاذ ميرفت إنه ترجع مصر أم الدنيا، لأنه بهذه الطريقة نحن أيضا نسهم بتحرير وأن نعيد المجد أو النصر لفلسطين. تحب تقول شيء كلمة أستاذ خالد ردا عليه لأستاذ، إذا بتحب تقول شيء لأستاذ محمد؟ يعني هو يعبر عن الوجه الحقيقي أو القلب الحقيقي للشعب المصري. هكذا نحن اعتدنا على الشعب المصري، على أصدقائنا، على أهلنا، على جيراننا. يعني نحن نتذكر مصر ودورها الريادي الوطني في الوطن العربي بشكل عام. القصيدة أيضا معبرة جدا
وطبعا أعجبتني كثيرا، وشكرا أنه حضر وتحدث عن بعض خصائص الشعر. هو لاحظ أن القصائد مختلفة في إيقاعها، يعني أتت على بحور مختلفة. إذا أتيحت لنا الفرصة سنقرأ قصائد من بحور مختلفة أيضا، طبعا حسب الوقت وحسب الرغبة نعم أكيد، نحن أكيد رح نسمع بقى قصيدة بعد حضرتك أستاذ خالد. في مداخلة من أستاذ حسام. تفضل أستاذ حسام الدين، تفضل. مساء الخير يا دكتورة، ازي حضرتك؟ حضرتك الحمد الصوت لله، الله واصل؟ يخليك. الله تفضل يحفظك. الصوت واصل، تفضل. طبعا كل التحية للأستاذ خالد وأنا استمتعت بصراحة من أول ما دخلت الندوة، وللأسف نشعر بالتقصير لأننا لم نعرفه من قبل. طبعا هو كل ما فلسطيني جذاب، كل ما هو فلسطيني جذاب، لأن اختيار الله سبحانه وتعالى لهذه الأرض اللي تكون مسرح لهذا الصراع الأبدي ليس مصادفة، وأكيد أهل فلسطين ليسوا بشرا عاديين، دي مسألة منتهية يعني. هي في نقطتين. أول حاجة إن مسألة على ذكر طبعا محمود درويش وجيل الشعراء الفلسطينيين الرواد كمان، يعني بعد في العصر الحديث، هي الأزمة في رأيي أن كل شاعر بيكون محتاج إلى زمن. يعني الموهبة وحدها لا تكفي. هو في هذا الزمن كان زمن لأسباب كثيرة جدا، كان زمن القضية الفلسطينية، يمكن لأن الزمن العربي في ذلك التوقيت كان زمن التجارة بالقضية الفلسطينية، فهو كان الكل بيمنح المجال. فللأسف نحن لسنا في زمن الشعر بأي حال من الأحوال، للأسف الشديد يعني. بالنسبة للأستاذ خالد، أنا بصراحة يعني بحثت سريعا في جوجل، لأن أعترف بجهلي إن أنا ما كانش ليا الشرف أعرفه قبل كده. وعلى ذكر النهر، أنا لقيت إن هو ليه ديوان اسمه نهر وضفاف. ويمكن انا لفت نظري جدا انا لما شفت بعض المقاطع فيه، وبرضه انا اسف ان انا بقول مقاطع، المفروض ان انا كنت ابحث اكثر من ذلك، انا اسف جدا يعني. ان هو في مقطعين يعني عجبوني جدا. حضرتك بتقول فيه: النهر يشبهني، كلانا شاعر، بين المعاني عابر رحال. ف وفي مقطع تاني حضرتك بتقول: كأنني موجة تجري بأدمعها، ورحلتي أبد والعمر أصفار. انا لفت نظري، رغم ان الحاله الفلسطينيه قد تبدو للبعض ان هي حاله غربه وشتات، ولكن النهر يعني فيه من الخصوبه وعمليه الانماء والاخصاب اكثر ما فيه من التشرد والرحيل اللي بيوحي به البحر. فبصراحه انا دهشتني المساله دي، وانا اعتقد انها هي هذه الحاله الفلسطينيه، لان الحاله الفلسطينيه لم تكن ابدا شتات، على العكس، الحاله الفلسطينيه اكدت كل المعاني الجميله في الحياه. والحالة الفلسطينية أنا أعترف الآن أنها انتقلت داخلي من حالة البحر إلى حالة النهر. النقطة الثانية، إن طبعا أنا شفت حضرتك إن أنت حضرتك مهندس في ألمانيا، فكان الله في عونك حقيقة يعني. فهم لأن الألمان، أنا زرت ألمانيا كتير، الألمان طلعوا أو نزلوا هم كوبي بيست من هتلر بشكل أو بآخر يعني. فكان الله في عون حضرتك. ويعني ولا يوجد كلام يقال عن القضية الفلسطينية، عن الشعب الفلسطيني. الشعب الفلسطيني وهذه الأرض اختارها الله سبحانه وتعالى كما يختار أنبياءه، لأنها أرض يسكنها شعب يحمل رسالة. والنقطة اللي بأكد عليها تاني إن دي أزمة النقد، أنه لم يكتشف الشعراء الفلسطينيين بعد محمود درويش. يمكن محمود درويش بالذات كانت حالة طاغية شديدة الطغيان والديكتاتورية في الشعر، وانا بصفتي من عشاق محمود درويش الاساسيين واعتبره صائغ روحي الاساسي يعني. محمود درويش ظلم كثيرا لان محمود درويش كانت موهبته طاغيه، وده ذنب النقاد بصراحه. ان النقد لم يتناول بالبحث التجارب الشعريه الجديده. وبالنسبه لملامح شعر حضرتك، هو طبعا هو شعر، شعر موزون، شعر بيلتزم بقواعد الشعر التقليديه، ولكن هو شعر حداثي في معانيه جدا. وانا يمكن انا اثار داخلي كثير من المعاني الجديده بمجرد مقطعين، واوعدك ان انا ساقرا اكثر واكثر يعني. والف شكر لحضور حضرتك الجميل، وان احنا تعرفنا بيك. أنا أشكرك جدا على مداخلتك القيمة.
وعلى وكنت أتمنى أن أقرأ أكثر والله، بس إن شاء الله ملحوقة يعني. نعم، شكرا لك أستاذ حساب. نحن أكيد حنسمع أكيد بعد شعر من حضرتك. مريم السرور، أنت كنت يعني من طلاب الجامعة المجدين، ما بعرف كنت رافعة اليد وعم تطلعي وتدخلي، ما بعرف إذا عندك مداخلة. نعم، مساء الخير دكتورة، عافاكم مساء الله. النور. نعم، يبدو أنه لدي مشكلة في الإنترنت، خروج ودخول ورفع اليد من دون لا إراديا. طيب ماشي، سمعنا صوتك يا مريم، شكرا لكم. وأكيد نحن شكرا مبسوطين لكم. ونكون موجودين للاستمتاع بهذا اللقاء. نعم، نحن عم نحب نسمع من بالتأكيد. حضرتك قصيدة أخرى، وكمان في عنا أحد الحاضرين عم يسأل تمام قصائد كيف فينا نحصل عليهم. هن فعلا يعني هلا أكيد إن في دواوين، بس ما بعرف إذا هن في PDF ممكن تنزيلهم أو تحميلهم، أو أنا حطيت الموقع، هلا برجع بحط موقع الشاعر خالد على هذا، فللي راغب إنه يحصل على بعض القصائد يدخل على موقعه. نحن بنحب نسمع قصيدة من حضرتك أستاذ خالد، تفضل. جيد. إذا أقرأ لكم قصيدة النهر، وبعدها إذا أتيح لي أقرأ لكم قصيدة على شاطئ البحر، حتى أكيد. نتابع الماء في كل أشكاله. أنا النهر والأصدقاء ضفاف، سأعرفهم حين تأتي العجاف، وقد أبطئ السير حين أراهم، فقد قيل بعض الضفاف عطاف. والنهر عار بدون الجبال، حنان البلاد عليه لحاف. ولا تلم النهر إن مال شوقا، فلولا التعرج ساد الجفاف. ويكمن في سيره سره، إذا كان خطا فهذا انحراف. إذا ما اختلفنا فلا تنفعل، بكل هدوء يحل الخلاف. تباين في لونه قوس حب، وفي بهجة الاختلاف ائتلاف. تلونت الأرض حيث شدوت، فصمت هنا وهناك هتاف. هنا دمعة تملأ الروح حزنا، وبعد قصيد يفيض زفاف. لأرضكم الخير والورد ثوب، وبعض تمني الفؤاد اعتراف. أنا لا أفرق بين ضفافي، بكم ثقتي وأنا لا أخاف. سأبقى على العهد ما دمت حيا، ويربطنا حبنا والإلاف. متى أصل البحر كي أستريح، فكل حياتي أسى وانعطاف. فكل حياتي أسى وانعطاف. جميل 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 جدا أستاذ خالد. ودكتورة دورين عم بتقول أنه ذكرنا بقصيدة النهر العاشق لنازك الملائكة. وأيضا أستاذ ميرفت بتقول أبدعت شاعرنا الكبير. يعني شعر جميل، وانا شايف ان حضرتك ظلمت نفسك وظلمتنا معك، انك مش عم تخلينا بدنا نتعرف عليك من قبل استاذ خالد. كمان اذا بتحب تفضل القصيده الثانيه، وبانتظار كمان اذا احد الحاضرين بحب يعمل مداخله. تفضل استاذ خالد. قصيده البحر قلت لنا عليك نضلنا مع المياه. ابحث عنها قليلا. والشاعر خلاص كمان بتقول لك تحياتي لك الشاعر خالد، سعدنا بالتعرف إليك. على شاطئ البحر. شكرا جزيلا لجميع الحاضرين، لجميع الحاضرات والحاضرين، ويعني يسرني جدا أن أكون بينكم. أنتم إغناء للأمسية الشعرية. أسير نحو المدى بلا هدف، معلقا بين الباء والألف. أسير نحو المدى بلا هدف، معلقا بين الباء والألف. أهذي وحيدا والموج يسمعني غناؤه العالي،
نبض مرتجف، أراقب الشمس وهي غارقة، والضوء في البحر بعض منحرف، حمراء ممدودة بمقلته، تنساب دمعا من موجه الذرف، يبلل الماء من يلامسه كعطر ورد بأنف مقتطف، يداعب الرمل في نعومته، وشهوة الشمس لذة القطف، أمشي رشيقا كأنه جسدي، والرمل حولي يعج بالصدف، لا شيء أنساه كي يذكرني، لا وقت لي للعتاب والأسف، وأكتب الشعر ثم أنثره في البحر أرميه، فهو لي صحفي، أقلب المعنى كي يروق له عار على شعر غير مختلف، أنا وحيد لا شيء ينقصني، وواحد الظل غير منتصف، أمشي على مهلي لا تعاتبني ذكرى، ولا يشكو الرمل من طرفي، ظلي ورائي سحر القصيد معي، أحمله ضرا وهو لي شرفي، وفي خيالي تموج بي صور، ومن بعيد أضواء منعطف، نسيم بحر القصيد ينعشني كأن غيري هنا بمنعكف، لؤلؤة والأمواج تحملها، يطير منديلها على كتفي، معطرا يستريح في لغتي، يثير حرفي، يزيد من شغفي، كأن لي موعدا هنا معها، فسيد الكون صانع الصدف، وتلتقي حاؤها بباء دمي، يا روح زيدي تأملا وقفي، لن تنصفيها بالوصف يا لغتي، بكل وصف لها فلن تصفي، يحوق قلبي قصيده نغما، ويغرق الشعر لحظة اللهف، ويغرق الشعر لحظة اللهف. شكرا جدا. جميل جميل، رائع رائع جدا يعني. والجمهور في الحديث على المحادثة يعني مستمتع جدا بشعرك أستاذ خالد، ويعني يطالبون بالدواوين. نحن حطينا الموقع، ويمكن لحق عليك أستاذ خالد، يعني يا ريتك بعثت لنا دواوين كنا هيك كمان. يعني يمكن تعذر دخول الأستاذة زهور، ف بنحط كنا يعني أحد يقرأ هذا الشعر. لا تفضل. يظهر. نعم، هذه لا يظهر الكتاب، شوي هذا مش عم تبين. كتاب نار والضفاف، لكن لا يبدو. لا أعرف. عم يطلع أزرق لأنه يمكن الشاشة خلفك يبدو. كمان. إيه هلا وضح شوي. صحيح. هلا عموما أنا يعني حطينا الموقع، هاي أستاذ مرفت كمان عم بتذكر بالموقع. طبعا أنا أنشر على موقعي في الفيسبوك كثيرا من قصائدي. عادة أنشر بعض المقاطع لأنه لي تجربة سيئة مع قضية سرقة القصائد. لا أكيد أكيد هذه يعني القضية. المبدعون منكم يعرفون هذه المشكلة الموجودة، فأنشر عادة على شكل صور، يعني أخذ بعض الأبيات وأعمل منها صورة وأنشر الصورة لأصعب قليلا قضية السرقة. صحيح. فكثيرا من الأحيان تجد القصيدة كاملة أنشرها مثلا في ديوان العرب، وتجدها منشورة في مكان آخر باسم آخر. يمكن بموقع ديوان العرب أنا لاحظت إنه حضرتك إيه كمان في لك كنت قصائد أنشر منشورة. يعني يمكن متابعتي على الفيسبوك، وهناك أيضا أنشر كما قلت صورة نعم. شبه يوميا شعر. يعني أنا صفحتي على الفيسبوك هي صفحة للشعر بشكل خاص، يعني ليست لا أنشر فيها إلا ما هو مهم جدا، يعني أمور طارئة جدا تحدث فأعلق عليها وأكتب عنها، وعدا ذلك لا أكتب إلا الشعر. نعم. من يبحث عني
يجد. الاسم أكيد باللغة الأجنبية ممكن. باللاتيني مثل ما أنا داخل عندكم. طلبنا الصداقة من حضرتك الآن. طيب نحن أكيد هلأ بانتظار نسمع قصيدة من حضرتك إذا أمكن، قبل أن نختم، بما أنه يعني هن مستمتعين ويطلبون المزيد من الشعر. تفضل أستاذ خالد. أحب في النهاية أن أقرأ قصيدة وجدانية، بما أن قرأنا للوطن الكثير. أكيد ممكن نسمع كمان، يعني هو قصيدة وجدانية قصيدة غزلية. قاسية. تفضل. أوصيك قلبي أن تحب خفيفا، كي لا يكون الحزن منك مخيفا. صدقت أول من أتاك مغازلا، مثل النسيم معطرا ولطيفا. قد طرت حين أتى بأجنحة الهوى، كم كنت يا قلب البريئة سخيفا. وسكبت روحك في يديه مسلما، فغرقت في جام الكلام طفيفا. كثرت جراحي حين أسرعت الخطى، إن النصيحة تستحق وقوفا. ضيعتنا يا قلب في هذا المدى، ومشيت في درب الغرام كفيفا. وكسرتني فالحب طير جارح، وجعلت من جسد الطري رغيفا. يا جاهلا في الحب قد أحزنتنا، والدمع تسكبه العيون ذريفا. ووقعت في فخ الحياة ولم تقم، ودمي يسيل من الجراح نزيفا. في كل حب عشته طرنا معا، من بعدها صار الغرام خسوفا. إن الصداقة بيننا لا تنتهي، فالعقل يبقى للفؤاد حليفا. أوصيك أن تسمو على طيش الهوى، فالحب أحلاه يكون عفيفا. نعم نعم، جميل جميل جدا أستاذ خالد. أستاذ فايزة، بتحبي تقولي كلمة؟ حقيقة كانت أمسية ولا أروع، مع شاعر مختلف مميز في شعره عبق الحياة، وكل ما فيها من تنوع واختلاف وناس وحضارات وثقافات وآداب، فضلا على أننا أمام قصيدة غير عادية، كأنها ألف قصيدة في قصيدة واحدة، قصيدة تسافر على أجنحة الضوء بلا حدود، إلى ما هو أبعد من الشمس، إلى أوطان مرئية وغير مرئية، تسرح في الأكوان دون نهاية. قصيدة أشعر أنها ليست قصيدة حية تفكر وتعشق وتحب، وقصيدة ترقص وتغني وتعزف. فأنت أبدعت هذا المساء، استمتعنا، ولأول مرة أنا أشعر أنني أتناغم مع القصيدة، أدوب في القصيدة، أعشق القصيدة، أراقص القصيدة، أشغل القصيدة. فهنيا لنا كعرب بشاعر كبير جدا مثلك، شاعرنا المبدع خالد شومدي، وفعلا أسعدتنا هذا المساء. شكرا جدا شكرا لك أستاذة أستاذ فايزة. شكرا جدا أستاذة فايزة على الكلمات المؤثرة، يعني وهي تلامس الوجدان. نحن نطمح دائما أن نجد المتلقي أو المستمع أو القارئ الذي يستمع بصمت ويتعمق بالكلام وما وراء الكلام والإيحاءات المختلفة الموجودة ما بين الأبيات. شكرا كنت جدا. تذكر، فأنا أول قصيدة قرأتها لك أنا تفاعلت معها. حقيقة وجدتني أمام شاعر مختلف، وجدتني أمام شاعر لا يكتب القصيدة، وإنما
من داخل القصيدة يخلق القصيدة، يكون القصيدة، وبالتالي كأنه هو القصيدة، كأنك أنت القصيدة، أنت حقيقة. هذا غير أنه وجدنا أيضا أنه صوتك، القصيدة لا تنفصل عن الصوت، والصوت لا ينفصل عن القصيدة، لأنهم هم اثنان في واحد، وبالتالي كأنك أنت القصيدة والقصيدة هي أنت من خلال صوتك. ففعلا أسعدتنا في هذه الأمسية، ولن تكون آخر أمسية طبعا إن شاء الله، بما أنه أنت نهر متدفق بلا حدود مع هذا الشعر الذي يشوى السهل الممتنع. نعم. دائما استاذ حسن علي هيك يمكن القريحه معه. تفضل استاذ حسن، رفعت اليد. مساء الخير جميعا. وصلنا. شكرا لكم جميعا على هذا اللقاء المميز جدا. والحقيقة أنا يعني تأخرت كثيرا في الكلام لأنني أحب أن أتكلم بعد الشاعرة المهمة جدا فايزة سعيد، والتي تقول نقدا ممزوجا بشعر وشعرا معتقا بنقد. فبعد كلامها يصعب علي أن أقول شيئا، ولكنني أقول أن الهندسة التي هي مجالا لتخصص هذا الرجل عندما تلتقي بالشعر تعطي جمالا وروحا شعرية تهندس الكلمات وتجعل اللغة تتراقص كما قالت الأستاذة فايزة بإتقان، وتسجل مساحة كبيرة من الحركة ومن الحرية في نفس الوقت بعيدة عن التقليدية. الشاعر خالد شاعر حقيقي يأخذ جسورا معرفية في موضوعات الشعر، شعر فيه قدر كبير جدا من الانفعالية وما يسميه النقاد بالصدق الفني، وفيه قدر كبير مما قالت عنه الشاعرة فايزة سعيد بالسهل الممتنع. تظن أنك تستطيع أن تقول مثله ولكن يصعب عليك ذلك. شكرا لهذه المساحة، وشكرا للأستاذة فايزة سعيد، وشكرا أيضا للبروفيسورة الدكتورة درية على هذا اللقاء المميز، مع جميل شكرنا واحترامنا لشاعرنا الكبير. شكرا لكم. أستطيع أن أضيف الآن أيضا عبارة: القصيدة تولد مرة واحدة، لكن قصيدة الشاعر خالد شوملي تولد في الثانية 1000 مرة، وكأنك في كل مرة تسمعها كأنك للمرة الأولى تسمعها، بمعنى أنها فيها تجدد ذاتي ممتدة إلى ما لا نهاية. قلت لك صعب أن أتكلم معك، أنا أعرف ذلك. عموما أسعدتنا وأسعد الله جميع أوقاتك. تناول التجارب رغم ما تقولينه من مقاطع قصيرة، إلا أنها يعني بالنسبة في عالم النقد مهمة جدا وذات حساسية فائقة. شكرا لك يا أستاذ. وشكرا لك على حضورك الآن. أسعد الله مساء الجميع. نعم. كمان يمكن أستاذة هناء أكيد يعني يمكن بيجمعها الاغتراب مع أستاذ خالد. تفضل أستاذة هناء، تفضلي. يسعد أوقاتكم يا رب. تحية دكتورة درية، شكرا كثير على هالندوة الرائعة الراقية. شكرا للأستاذة فايزة سعيد على هذه المنصة اللي بتجمع كل جميل وكل حرف حلو. وتحية كبيرة لضيف الندوة الأستاذ خالد الشوملي. وزي ما تفضلتي هو بنشترك بالغربة وبإن أبناء وطن، وكمان المهنة أيضا، هو زميل مهنة وحرف. صحيح صحيح، في قواسم مشتركة. نعم، فهو أنت حضرتك مهندس بالهندسة، مدني وأنا صحيح. نعم، هو مهندس مدني وأنا أيضا مهندسة مدنية، وهذا بدل إنه يمكن الموهبة هي رقم واحد قبل الدراسة، يعني ما إلها الدراسة أي تأثير كبير، هي تسقل الموهبة رقم واحد. سعيدة كثير بالتعرف على الأستاذ الشاعر المهندس خالد الشوملي عن قرب، وجميلة جدا أشعارك،
وأيضا إلقائك رائع جدا. فأنا سعيدة بهالوجوه الطيبة وبهاللقاء الحلو هذا، وإن شاء الله يا رب دوما بننتهي على خير. وشكرا كثير لكم، ما بدي أطول عليكم. الله يسعدكم جميعا. شكرا لك أستاذة هناء. طبعا أكيد أستاذة هناء هي من فلسطين، من القدس، وهي في شيكاغو وكاتبة قصة، وأيضا هي طبعا أكيد هندسي. فتفضل وفي أستاذ فعلا خالد. دكتورة درية آلة الإلقاء ليس كل شاعر لديه موهبة الإلقاء أو فن الإلقاء، لكن الشاعر خالد متمكن من أدوات الإلقاء الخطيرة، أيضا مع بحث الصوت المختلفة والأنيقة. ففعلا القصيدة مكتملة، صوت صحيح، وصورة ومضمون ومحتوى. صحيح، صحيح. طيب، نحن أكيد استمتعنا جدا بهذا اللقاء الجميل مع الأستاذ خالد بكل ما فيه. دكتورة درية أستاذ يا ريت ميرفت، يختمها أيضا، يا ريت يختمها بقصيدة. رح أطلب منه أكيد يكتب بقصيدة ويكتب بكلمة له. أستاذ ميرفت بتقول كان إلقاء سلسا كنهر عذب. أكيد النهر كثير بيشتغل معنا اليوم. فتفضل أستاذ خالد، بإمكانك أن تختم بقصيدة وبكلمة ختامية لك. تفضل. طيب. شكرا للكلمات الجميلة، وهي تحملني مسؤولية كبيرة. أتمنى أن أكون على قدر هذه المسؤولية. شكرا لجميع الحاضرين والذين يستمعون لنا سواء الآن أو الذين سيستمعون لنا لاحقا. ما بين كر وفر والهوى قلق. أريد أن أنوه أن بعض مقاطع هذه القصيدة تم غنائها قبل قليل. نوهت أن في ألمانيا هناك فرقة وهناك ملحن، فاختار 10 أبيات منها وتم تلحينها وغنائها، وهي موجودة على الأسطوانة التي انتشرت هنا في ألمانيا. يا بئر جئتك مغموما وظمآنا، عانى الفؤاد مع الأحباب ما عانى، الخوف يفترس الأحلام يشنقها، والدمع يفترش الأحداق ديوانا. نسجت من قصب الهجران أغنيتي، هذا قميص قصيدي فاح أشجانا. لقد شربت من الأنهار أعذبها، كم ارتويت وظل القلب عطشانا. ماذا سأشرب والآبار خاوية؟ رميت دلوي ففاض الدلو أحزانا. الروح تغطس بالأطراح مثقلة، الروح تغطس بالأطراح مثقلة، كأن في البئر للأفراح أكفانا. يا بئر سري أتاك الحرف مندفعا، فبللي فمه شوقا ووجدانا. يا بئر شعري رميت الدلو في أمل أن تملئي قلمي نارا وبركانا. أغرقت في ليلك الممتد محبرتي، فكحلي لغتي شعرا وأوزانا. هل بدري وعقد النجم طوقه، أم استراح هنا المحبوب أو بانا؟ يلألئ الموج في عيني نعسانا، كوني له حلما بحرا وشطآنا. وكيف أغفو وأصحو وهو يسكنني كالورد يجرحه شوك الذي خان. ما زال يلسعني ذاك العبير له، يلتف حول يدي شالا وثعبانا. ما كنت أعرف أن القلب من حجر، أن الأحبة قد يقسون أحيانا. ولو هوت نجمة من عين عاشقة فوق الركام لصاح الديك فرحانا. لو كنت أعلم ما أصبحت أعرفه، لما دخلت إلى الأحباب بستانا. كم انتظرت ونار الشوق تشعلني،
ذاب الحديد وصدر الورد ما لانا، وكم تمادى الصدى في نسج ذاكرتي، وتاه الصوت وصار الصمت عنوانا. وما شكوت وما أكثرت أسئلتي، خير الجواب إذا ما كان ميزانا. سفينة الحب بين الموج ما غرقت، لو الهوى ظل للعشاق قبطانا. كم قلت يا ليت ما كان الذي كان، كم قلت يا ليت ما كان الذي كان، وعدت قلت جميلا سحره كان. ما زال بلبله يجدو ويطربني، يكسو المدى فرحا والليل ألوانا. لم أنس نسمته، عينيه بسمته، سبحان من رسم الفتان. سبحان ما اهتز لي وتر إلا لريشته، ترددي ثقة ما كان إذعانا. ما بين كر وفر والهوى قلق، ينساب في البحر نهر الحب ألحانا. أنا وأنت وجن الحب يؤنسنا في دار جنته، لا إنس إلانا. نبكي ونضحك في آفاق دهشتنا مثل الفراشات، ضوء الشمس أعمانا. أصون سرك بين الغيم أحفظه، لم يحسن البرق في عيني كتمانا. إن كان قلبك بحرا سوف أعبره، لو كان صخرا نحت الصدر مرجانا. ألم تقل لي بأن الحب من ذهب؟ إذن لماذا هوانا يصدع الآن؟ ألم تقل لي بأن الحب من ذهب؟ إذن لماذا هوانا يصدع الآن؟ نصف الحقيقة لم ينصف معذبة، إن كان كل الكلام العذب بهتانا. إن كنت مرتبكا حتى تعلله، فالحب حب ولا يحتاج برهانا. لا يطلب الورد عطفا من فراشته، بين الحبيبين ليس الحب إحسانا. والناس تعشق، هذا من طبيعتها، فالمرء لولا الهوى ما كان إنسانا. يا طائر الحب حلق في المدى فرحا، فأنت حر وإني لست سجانا. إن كنت ترحل فالذكرى معطرة، ولو رجعت كسوت الجذع أغصانا. الله. قصيدة مكتوبة بماء الورد والياسمين والعطر، قصيدة مائية الهوية، مائية العنوان. وما أجمل الماء عندما ينهمر من سماء الممطرة زرقاء شديدة الزرقاء. نعم ما شاء نعم. الله، فعلا أستاذة درية، يعني ما هذا الشعر الفخم، ما هذه القدرة الكبيرة على التواصل، عندما تكون القصيدة هي أعظم أداة للتواصل البشري. كيف بي وأنا أشعر بك وأنت في آخر العالم، أنت في مكان قصي ولكن الشعر قربك إلينا. تظهر خصوصيتك كما تفضلت في مقدمة الحلقة، طافرة، أنيقة، قوية، معبرة، فتانة. أنت شاعر تضع بصمتك حقيقية في شعرك، وبالتالي فلا تحتاج لأي شيء آخر إلا الشعر. شكرا لك. أضف إلى ذلك باذخة ساحرة لا تشبه إلا هي. قصيدة لا تشبه إلا هي، ذات القصيدة. هناك قصائد تشبه بعضها، لكن قصيدة الشاعر خالد شوملي لا تشبه إلا هي، تختلف عن باقي القصائد لأنها ولدت من ذاتها هي، مائية العطر والعبير والياسمين. أسعد الله الجميع أو مساء الجميع. لك شكرا الختام دكتورة درية. شكرا لك. شكرا. أستاذة عبير تفضلي.
يسعد هالمساء، يسعد مساكم جميعا. مساكم دكتورة جميعا. درية يعطيك ألف الله عافية. يخليكي. ندوة الله موفقة يعافيك. جدا أو أمسية موفقة جدا، يعطيكم ألف عافية جميعا. وأستاذ خالد شرفتنا ونورتنا وكل الحضور. شكرا لك. شكرا لك حبيبتي أستاذة عبير. دكتورة، بعد إذنك أنا في عندي اعتذار وهيك لمحة بسيطة، مش رأي ولا مداخلة ولا أي شيء. اعتذار وشكر وشيء بسيط. أول شيء بدي أعتذر تفضل. منكم لأن أنا دخلت على الندوة، ولكن كنت كثير مزحومة مثل ما بيقولوا هون بالبحرين أحبائنا. كنت مزحومة جدا وضغوطة عم بشتغل، ما كنت قادرة أركز. شكر خاص لأستاذ حسن لأنه بعث لي الدعوة، كنت اوريدي بلشته بالأمسي فلحقت حالي، ولكن ما كنت عم بقدر أركز. هلا يعني تحديدا آخر قصيدة كنت تركيز 100% مع الأستاذ خالد، وبدي أقول له إنه عن جد فعلا من دون أي مجاملة القصيدة الأخيرة أخذتني هي وجدا رائعة، واكيد خلتني احس انه انا لا بدي فتش على دواوينه ولاقيها وتابعه يعني. الف شكر لك استاذ خالد، ولا فض افوك. شكرا. شكرا لك أستاذة عبير حبيبتي الصديقة دكتورة، العزيزة. حبيبتي. ويعني تحياتي لك ولكل اللي معك بالبحرين أكيد. حبيبتي. نحن يمكن أكيد استمتعنا، ويمكن بهذه الأمسية يعني أخذنا الشعر، وهذا هو جمال الشعر، إنه يأخذنا إلى أماكن مثل ما عم تقول أستاذ فايزة ومثل ما الأستاذ حسن والجميع كمان عم بيقول هذا الكلام. بنهاية هذا اللقاء أستاذ خالد، نحن كثير استمتعنا. صحيح أستاذ ميرفت، نحن كثير استمتعنا بهذا اللقاء مع أستاذ خالد بالشعر بالكلمة، لأنه كمان عم بيعبر عن ما في القلب، يعبر عن القضية، يعبر عن الوطن وفلسطين في قلوبنا جميعا. وعلى أمل أن نلتقي جميعا في أرض فلسطين الطاهرة. في نهاية هذا اللقاء إذا بتحب تقول كلمة أستاذ خالد قبل أن أختم وأشكر الجميع، تفضل. أنا بدوري سعيد جدا أنني كنت ضيفا هنا معكم وكنت مشاركا معكم. أقدم شكري الجزيل لهذا الصالون الأدبي، كما أشكر الأستاذة دكتورة درية على هذا اللقاء، وأشكر الشاعرة فايزة سعيد التي أثرت الحوار والنقاش بصورة إيجابية وجميلة جدا. وطبعا بدوري أشكر الزملاء الذين قدموا بشهاداتهم بمداخلاتهم التي أثرت النقاش والأمسية. طبعا سعدت جدا بالكلمة الأخيرة أن القصيدة استطاعت أن تأخذ إنسانا ما من مكان متعب أو مرهق إلى مكان آخر، إلى مكان جميل. وهذا ما كنت أقوله في مناسبات أخرى، أن القصيدة هي عبارة عن جسر. يعني القصيدة هي جسر تنقل القارئ أو الشاعر حتى نفسه، ينتقل من واقع أحيانا يكون هذا الواقع أليما جدا، ينتقل إلى عالم آخر، ينتقل من ضفة إلى ضفة مخالفة. وهذا الجسر بالضرورة أن يحمل نفسه، وهذا تأكيد لما قالته الأستاذة فايزة سعيد بأن القصيدة تحمل ذاتها، أن هي قصيدة حية لا تستطيع إلى صورة بقربها، لا تستطيع إلى مقدمات قبل قراءة القصيدة. يجب أن نترك القارئ أن يستمع للقصيدة أو أن يقرأ القصيدة بدون مقدمات طويلة، لأن القصيدة الناجحة لا تحتاج طبعا إلى دعم آخر مثل الجسر. الجسر يعني يحمل نفسه ويحمل الناس ويحمل السيارات والقطارات إلى آخره. لا أريد أن أتعمق كثيرا في هذا الموضوع، لكن هذه هي القصيدة الناجحة، القصيدة الناجحة. وهذا هي يعني إذا سمح لي أن أوصي بالشعراء الشباب أن يهتموا بهذه النقطة بالذات، أن القصيدة هي تحمل نفسها بذاتها، هي تقدم نفسها بدون يعني مجاملات، بدون مقدمات، وبدون صور
أخرى، يعني صور شخصية أو صور نعم نعم. شكرا جزيلا. تحياتي. دقيقة ربع دقيقة دكتور دري. القصيدة الحقيقية تعبر من القلب إلى القلب، من الروح إلى الروح، لا تحتاج إلى رتوش، لا تحتاج إلى تجميل لأنها هي بذاتها جميلة، تمتد جمالها إيقاعاتها موسيقاها منها هي. هذه هي القصيدة الحقيقية. الفرق بين قصيدة وقصيدة إن هناك قصائد ميتة لا روح فيها، لا عقل، لا فكر، لا موسيقى، لا نغم، حتى ولو كانت بالغة اللغة، في حين أن هناك قصائد تعبر من القلب إلى القلب لأنها قصائد حية، قصائد تستمد كينونتها منها هي، من ذات القصيدة، من ذات الحرف، من ذات المحتوى، من ذات المضمون. وعموما أسعدتنا وصرت مساء. أعطي المقاطعة دكتورة درية. لا لا أبدا، لا أبدا. هذا الجمال وجمال هذه الأمسية بالضبط. الساحرة مع أستاذ خالد. يعني في كتير كمان عم يسألوا، عم يبعثوا يسألوني عن دواوين، إذا يعني هل يعني إذا أمكن ترجع تبعث لنا دار النشر، أو هي موجودة بمكتبات بلبنان، أو مكتوب أين يمكن أن نحصل عليها بالدواوين. فإذا حضرتك في اكتبات الأستاذة فايزة، فممكن كمان نرجع نعمل صحيح، جيد للأشخاص اللي جيد. طالبين الدواوين للحصول نعم. عليها. نحن أكيد بختام هذه الأمسية، وهذا يمكن خلينا نقول جمالية هذا اللقاء اليوم، أنه نحن تعرفنا على شاعر، و يعني كان شعره موجودا، ولكن يمكن علينا على الظروف أنه ما كنا سمعنا هذا الأمر. وجميل هذا الأمر لا نعيد الإضاءة على هذا الشعر. وكمان مثل حضرتك انك عم بتقول كمان نعمل على دراساتك، ويمكن اصلا يعني يحق ان نعمل الكثير من الدراسات الجامعيه والاكاديميه حول شعرك. شكرا لجميع الحاضرين، شكرا لضيفنا في هذه الامسيه، شكرا لفلسطين، شكرا للجميع. على امل ان نلتقي ان شاء الله في امسيه جديده في الاسبوع المقبل او بعده ان شاء الله. وشكرا لكم جميعا، تصبحون على الف خير. شكرا جزيلا، إلى اللقاء. شكرا لكم، شكرا، إلى اللقاء.